في هاد الفيديو غنبداو نعمرو شوية هادشي، نعطيو شي titre هنايا، mon site web مثلا. هنا نديرو titre، هنا نديرو enregistrer. نشوفو كيجي شي باش enregistrer، كنديرو enregistrer sous، كنديرو contrôle S، نديرو enregistrer، نديرو enregistrer في البيرو. نديرو شي مثلا test.html، كنديرو html، fichier html كنديروهم ديما point extension ديالهم كنديرو فيها .html. نديرو هيا درنا هنايا. دابا نديرو enregistrer، نمشيو للبيرو، ها هو ال fichier ديالنا هنايا، نفتحوه. Right، نديرو ouvrir، ها هو ال site ديالنا، فيه حتى حاجة، ولكن هو ال titre دابا واخا، ولكن ها هو ال titre هنايا اللي درنا في سميتو mon site web. هي فين هي؟ هذا هو ال titre اللي عطيناه هو جا هنايا، صافي. ها هو الفوقات، هو هنايا mon site web، صافي. هنايا في هادشي اش كتصلح ال titre. دابا نديرو عمرو عاوتاني شي حاجة في هاد سميتو، مثلا بغينا نكتبو شي texte، شي titre، كنديروهم في مثلا في balise H1 H2 H3 H4 H5. دابا بغينا نديرو واحد titre كبير، نديرو H1 ونسدو ب H1، les balises paires. دابا هنايا نكتبو ال tag contenu اللي بغينا نكتبو، مثلا bienvenue sur mon site، mon beau site. دابا كتبنا هنا، دابا نديرو enregistrer. دابا نشوفو هادشي كي déjà actualiser. هيا دابا bienvenue sur mon site web، ها هي فين جات، très simple. درناها في H1 جات كبيرة، بغينا نقصو كنديرو H2 H3، هادشي كيعطينا داك الرقم اللي حدا ال H، كيعطينا سميتو، كيعطينا ال taille ديال ال titre. ها حنا نبدلو عاوتاني هنا، شوفو هادشي، جوج ثلاثة، نبدلو H2 قل منو H3، هي غادي H5 H6. دابا نبدلو عاوتاني هنايا، نبدلو عاوتاني هنا 6 3 4 H5، نديرو enregistrer، شوفو داكشي كي جا داير. ها هو، هادي H1 H2، هادي H3، هادي H4، هادي H5، هادي H6 اللي من تحت، صافي. هذا هادشي اللي كاين.